قال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. المفهوم الشائع لهذه القصة في الإسلام والمسيحية واليهودية هو أن الله أمر إبراهيم أن يذبح ابنه، أي أن يضع السكين على رقبته ويسفك دمه ويذبحه كالخروف، وأن إبراهيم وابنه استسلما لهذا الأمر دون تردد، فكافأهما الله بكبش فداء يأخذ مكان ابن إبراهيم. وحتى هذا اليوم مئات الملايين يحتفلون بهذه الحادثة سنويا ويمجدونها ويعتبرونها قصة تعلم الإنسان الصبر والتوكل على الله والاستسلام لأوامره دون أي تردد. ولكن هل هذه القصة تستحق كل هذا التمجيد والتقديس؟ لماذا تم استخراج هذه العبر بالتحديد وليس عبر أخرى مختلفة؟ يا ترى ما هي الحكمة من ذبح إبراهيم لابنه؟ ما هو الغرض من هذه القصة؟ ما هي العبرة؟ وهذا هو موضوع الحلقة اليوم. بداية وددت أن أوضح أمرا هاما جدا لا يدركه معظم من يصدقون مثل هذه القصص. نعم، هذه القصص مذكورة في النصوص المقدسة رغم أنها ليست دائما مفصلة، ولكن العبر التي تستخرج منها ليست دائما مذكورة في هذه النصوص. هذه العبر عادة ما تعتمد بشدة على آراء قراء هذه القصص، وتحديدا المفسرين وكتاب التراث، أي أنها تعتمد بشدة على وجهة نظر القارئ أو المفسر. وهذه العبر في معظم الأحيان تؤيد وتمجد القصص التي استخرجت منها، حتى وإن كانت هذه القصص دموية وشريرة وظالمة في ظاهرها، فإن العبر التي تستخرج منها تجملها وتزينها وتحولها من قصص بشرية مليئة بالعيوب إلى قصص إلهية ومقدسة خالية من العيوب. وهذا يجعل خداع الناس والتلاعب بعقولهم أكثر سهولة ويسرا، لأنهم سيكونون على استعداد أن يتقبلوا أبشع وأقبح الجرائم والخطايا والذنوب إن استخرجت منها عبر حكيمة وجميلة. وقصة ذبح إبراهيم لابنه واحدة من هذه القصص التي تم التلاعب بتفسيرها، وكذلك العبر التي استخرجت منها كي يحولها من جريمة غير مقبولة إلى نص مقدس تفيض منه الحكمة والإيمان والطاعة العمياء لأوامر الله، والتي هي في حقيقة الأمر أوامر رجال الدين. العبر التي استخرجت من هذه القصة هي أن الإنسان ينبغي عليه أن يكون طائعا ومستسلما لأوامر الله دون أي تردد، تماما كما فعل إبراهيم وابنه في هذه القصة. في البداية سأستخرج عبر بديلة محتملة لكي أريكم مدى سهولة ومدى عشوائية استخراج العبر من أي قصة، وأيضا مدى سهولة التلاعب بالتفاسير كي تؤيد أي وجهة نظر مهما كانت. وبعدها سأحلل العبر والتفاسير المتوارثة لنرى إن كانت أهلا للتصديق والقبول أم لا. وقبل أن أبدأ، اسم ابن إبراهيم لم يذكر بشكل صريح في القرآن أثناء هذه الحادثة، ولكن المسلمين افترضوا أن المقصود هو إسماعيل، بينما العهد القديم يذكر صراحة أن ابن إبراهيم هو إسحاق. أنا سأستخدم اسم إسماعيل كي لا أكرر قولي ابن إبراهيم كثيرا، ولكن في الحقيقة لا فرق عندي كونه إسماعيل أم إسحاق، لأن هذه التفاصيل التافهة لا تهمني في شيء. لنبدأ بالعبر البديلة. بما أن الآية تقول لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، هذا يعني أن كل قول وكل فعل وكل أمر قام به أي نبي فيه عبرة للناس، وإلا فما الداعي لذكره؟ إبراهيم قال أنه يرى في المنام أنه يذبح ابنه. أرى هو فعل مضارع يشير إلى الاستمرار، أي أن إبراهيم رأى هذه الرؤية مرات عديدة. أحد العبر التي يمكن استخراجها هي أن الأحلام والرؤى المتكررة هي أوامر إلهية. بما أن رؤية إبراهيم المتكررة كانت أمر من الله كما زعم كتاب التراث، هذا يعني أنها أمر إلهي، وأنت كمسلم تقي يجب عليك أن تقتدي بإبراهيم وتتأسى بأفعاله وتصرفاته. لو تكررت أي من رؤياك وأحلامك عدة مرات فاعلم أنها أمر من الله، وعليك تنفيذها دون تردد حتى وإن كانت تحتوي على سفك الدماء.
نعم، سفك الدماء جريمة شنيعة ومحرمة، ولكن ليس إن كانت أمر من الله. لو إبراهيم حاول أن يقتل ابنه دون أمر من الله سيتهمه الناس بالإجرام والجنون، ولكن لو كان بأمر من الله فجأة سيتحول إبراهيم من قاتل مجنون إلى مؤمن تقي مستسلما لله، وفجأة ستنقلب هذه الحادثة من جريمة شروع في قتل إلى عمل بطولي وشريف ومقدس يضرب به المثل في الطاعة والثقة في خطة الله. نفس هذا المنطق ينطبق علينا نحن أيضا، بما أننا مطالبون بالتأسي والاقتداء بإبراهيم وابنه. لو رأيت في المنام أنك تخون شريك حياتك فقم بخيانته دون تردد، لأن هذا أمر من الله، فلا تدري لعل الله يجعل في هذه الخيانة خيرا كثيرا. لو رأيت في المنام أنك تطير من فوق ناطحة سحاب، هذا يعني أن الله قد منحك القدرة على الطيران، فاذهب إلى أعلى ناطحة سحاب واقفز دون تردد، لأن هذا أمر إلهي. فلا تدري لعل الله يمنحك 600 جناح مثل جبريل. لو رأيت في المنام أنك تذبح كلب جارك المزعج الذي ينبح ليلا ونهارا، فاذهب فورا واذبحه دون أي تردد، لأن هذا أمر من الله. فلا تدري لعل الله يبدل كلب جارك المزعج بقطة هادئة. لو ترددت وتكاسلت عن تنفيذ رؤياك، هذا يعني أنك تعصي أمر الله وأنك فشلت في الابتلاء. نعم، هذه الأفعال تبدو في ظاهرها شنيعة ومؤذية، ولكن كونها أوامر من الله تجعلها أعمال شريفة وبطولية ومقدسة، ويضرب بها المثل في الطاعة والثقة في خطة الله. بالنسبة لمن سيقول الرؤية للأنبياء فقط، هذا كلام فارغ، فالملك والسجناء رأى كل منهم رؤية خاصة به. بالنسبة لمن سيقول الوحي للأنبياء فقط، هذا أيضا كلام فارغ، فأم موسى والحواريين وحتى النحل كلهم أوحي إليهم. بالنسبة لمن سيقول هذه عبرة ملهاء، هذا رأيك أنت، وشكرا على المشاركة، ولكنه مجرد رأي. كيف اختلفت عبرتي عن عبرتك أنت؟ هل لديك أي مصدر يؤيد أو يثبت عبرتك، أو على الأقل يبطل وينفي عبرتي؟ أنا أيضا أرى أن عبرتك بلهاء، ولكنني أستطيع بكل ثقة أن أبطلها بأدلة من القرآن كما سأفعل بعد قليل. وأيضا أستطيع أن أدافع عن عبرتي بآيات من القرآن حتى وإن كانت هذه العبرة بلهاء. فهناك عدة آيات تشير إلى أن الرؤية من عند الله وليست خاصة بالأنبياء فقط. وأيضا عندنا قصة إبراهيم هذه. لو لاحظت الله لم يأمر إبراهيم ولا مرة واحدة أن يذبح ابنه، ولكنها كانت مجرد رؤية رآها إبراهيم. فقول إسماعيل لأبيه افعل ما تؤمر لا يؤكد كون الرؤية أمر إلهي، وإنما إسماعيل كان يفترض أنه أمر إلهي. أما قول الله قد صدقت الرؤية فهو أيضا لا يؤكد كون الرؤية أمر إلهي، وإنما كان مجرد رؤية عشوائية أو حتى عمل من عمل الشيطان، والله أنقذه منه. فلو كانت رؤيا إبراهيم أمر من الله، هذا يعني أن جميع الرؤى أوامر من الله. ولكن لو لم تكن رؤيا إبراهيم أمر من الله، فها أنتم قد نفيتم وأبطلتم تفسير هذه الآيات. وبإمكاننا أيضا أن نستخرج عبرة من استسلام إسماعيل التام لرؤيا أبيه، فهو لم يجادل ولم يشكك ولم يعترض على الإطلاق، وإنما استسلم تماما لما ظن أنه أمر من الله. وهذه العبرة هي التسرع والتهور في تنفيذ الأوامر طالما أننا نظن أنها أوامر الله. فإسماعيل لم يكن عنده أي دليل على الإطلاق يؤكد له أن رؤيا أبيه هي أمر من الله، وإنما كان مجرد افتراض وتخمين. ومع ذلك تهور وتسرع واندفع في تنفيذ ما يظن أنه أمر الله، وليس ما يعلم دون أدنى شك أنه أمر الله. فلو كنت تظن مجرد ظن أن أمرا ما هو من عند الله، فلا تتريث ولا تفكر ولا تناقش ولا تحاول أن تتأكد من صحة هذا الظن، وإنما تهور وسارع إلى التنفيذ دون أي تردد، تماما كما فعل قدوتنا إسماعيل. وهذه العبرة لم تختلف كثيرا عن العبرة الشائعة في كتب التراث، والتي تشجع على وضع الثقة التامة في أوامر الله. وهذه عبرة في منتهى الجمال، لأنها تعلمنا أن نتخلى عن عقولنا المحدودة والعقيمة، وأن نضع ثقتنا العمياء في الله وخطته لنا. فالعقل الذي يتجرأ ويسأل ويشكك هو عقل فاسد استحوذ عليه الشيطان.
وأخيرا هناك عبرة أخيرة أحببت أن أطرحها عليكم، وهذه العبرة هي أن الله يتدخل كي ينقذ الأتقياء والمؤمنين والمحسنين من الأخطاء والذنوب والمعاصي. فعندما قال الله إنا كذلك نجزي المحسنين بعدما أنقذ إبراهيم من جريمة قتل، هذا يعني أن إبراهيم كان من المحسنين وأن الله تدخل كي ينقذه من هذه الجريمة البشعة. ولكن لو كان إبراهيم يقوم بعمل شريف ونبيل غير محرم فالله لن يتدخل في هذه الحالة. نفس هذا الكلام ينطبق علينا. لو كنت تقوم بأي عمل ولم يتدخل الله لمنعك، إذن تأكد أنك على الطريق الصحيح واستمر فيما تقوم به. أما إذا كنت على وشك القيام بجريمة ما وتدخل الله لمنعك، فاعلم أنك من المحسنين وأن الله يحميك من اقتراف الجرائم تماما كما فعل مع إبراهيم. ولكن إن كنت تقوم بجريمة ما ولم يتدخل الله لمنعك، فاعلم أن هذه ليست جريمة وأن الله يريدك أن تستمر في القيام بها. بالنسبة لمن سيقول كيف لنا أن نؤكد أو نثبت أي من هذا الكلام؟ ومن قال لك أن من حقك أن تؤكد أو تثبت أي شيء من الأساس؟ واجبك الخضوع والاستسلام التام لأوامر الله. أنا لا أقول أن كلامي هو كلام الله، ولكن هذه العبرة الحكيمة التي استخرجتها لابد أن تكون من عند الله، وأستطيع أن أثبت صحة هذه العبرة بآيات من القرآن. فالله تدخل كي يمنع إبراهيم من القتل، وتدخل كي ينقذ يوسف من اقتراف الزنا، وتدخل كي ينقذ أيوب من أن يحنث بيمينه ومن المبالغة في ضرب زوجته، وتدخل كي يمنع يونس من الاستمرار في العصيان والضلال. ماذا عن موسى؟ لماذا لم يتدخل الله ليمنع موسى من قتل المصري؟ لأن هذه لم تكن جريمة من الأساس، فالله لم يعاتب موسى ولا مرة واحدة، وإنما فرعون هو الذي اتهمه بالقتل. لو كانت جريمة بالفعل لتدخل الله لمنع موسى من قتل المصري تماما كما منع إبراهيم من قتل ابنه. بما أن كل تفصيلة من قصص الأنبياء لها غرض وعبرة، هل العبرة من قتل موسى للمصري وعدم تدخل الله لمنعه أو معاتبته هي أن قتل المصريين حلال؟ على أي حال بإمكاننا أن نعكس هذه العبرة لتصبح مناقضة لنفسها تماما. من الممكن أن تصبح العبرة الله يتدخل فقط من أجل إنقاذ الأنبياء والرسل وليس من أجل عامة الناس. فقد أنقذ إبراهيم من نار مشتعلة، وأنقذ يونس من بطن الحوت، وأنقذ نوح من الغرق في الطوفان، وأنقذ أيوب من المرض، وأنقذ يوسف من البئر والفقر، وأنقذ موسى من فرعون عدة مرات. نعم، الله تدخل لإنقاذ بني إسرائيل من فرعون، ولكن هذا لأن موسى كان بينهم. لو لم يكن موسى معهم لتركهم الله ليقتلوا ويعذبوا على يد فرعون، كما يترك أبناء الشعوب اليوم ليقتلوا ويعذبوا على أيدي الفراعنة. العبرة هنا أن الله لا يهمه سوى الأنبياء والرسل، بينما نحن لا قيمة لنا. فكروا في الموضوع قليلا. الله تواصل مع الأنبياء ولم يتواصل معنا. الله أعطاهم أدلة قاطعة ولم يعطها لنا. الله اصطنع الأنبياء لنفسه وخلقهم مميزين، بينما لم يميزنا نحن. الله أنقذهم وأيدهم بالمعجزات ولم ينقذنا ولم يؤيدنا لا بالمعجزات ولا بغيرها. كل نبي رأى الأدلة القاطعة ومع ذلك سيدخل الجنة، بينما نحن لم نرى أي من هذه الأدلة، وغالبا سنحترق في النار لأننا نطلب نفس هذه الأدلة. نحن والأنبياء لسنا سواسية يا إخوتي. بما أن الأنبياء أفضل منا وأعظم منا شأنا، هذا يعني أننا بالتالي أحقر منهم وأقل منهم شأنا. هذه إحدى العبر التي قد تستخرج من جميع قصص الأنبياء، ولكن لا أحد سيعطيها أي أهمية، لأن جوهر هذه العبرة يجعل الإنسان يشعر بالظلم والخذلان وعدم المساواة بينه وبين أناس لا يختلفون عنه في أي شيء. ولكن هذا بكل أسف هو الواقع. الأنبياء والرسل ليسوا كغيرهم من البشر، فبالتالي لا يمكن المساواة بينهم وبين بقية البشر. هناك العديد من العبر الأخرى التي يمكن استخراجها من هذه القصة، منها الجميل والحكيم ومنها الأبله والمؤذي والدموي. ولكن لنكتفي الآن بهذه العبر وننتقل إلى القسم الثاني من الحلقة. أرجو أن تكونوا قد لاحظتم الأسلوب الساخر الذي استخدمته في القسم السابق. لا تصدقوا هذه العبر البلهاء التي استخرجتها،
فهي ضارة ومؤذية لنا جميعا. أردت فقط أن أريكم مدى سهولة استخراج العبر من أي قصة، ومدى سهولة تبريرها والدفاع عنها حتى بآيات من القرآن. الموضوع ليس صعبا على الإطلاق. العبرة الحقيقية هنا هي أن نتريث ونفكر قليلا في العبر التي يمليها علينا رجال الدين وغيرهم، لنرى المغزى الحقيقي منها أو العقلية التي يحاولون زرعها في عقولنا، سواء كانت عبر مفيدة أو ضارة. يا ترى هل العبرة التي يروج لها رجال الدين في قصة ذبح إبراهيم لابنه مفيدة، أم أنها بنفس ضرر وأذى العبر التي طرحتها عليكم؟ العبرة من قصة ذبح إبراهيم لابنه هي أن المؤمن يجب أن يسارع في تنفيذ أوامر الله دون أي تردد، ويجب أن يكون حبه لتنفيذ أوامر الله أكثر من حبه لأي شخص أو أي شيء آخر. أولا، هل هذه عبرة مفيدة أم ضارة؟ العبرة هنا هي أن تطيع وتنفذ أوامر الله فورا دون أي تردد ودون أي تفكير، أي أنه يحرم عليك أن تشكك وتناقش أو تحلل الأمر قبل أن تتخذ قرار، تماما كما فعل إبراهيم وإسماعيل في هذه القصة. هل ترى أن هذه عبرة جديرة بالاحترام والاتباع؟ ضع نفسك مكان إبراهيم في هذه الحالة. لنفترض أن الله أمرك أن تذبح ابنك وأنت تأكدت دون أدنى شك أن هذا بالفعل هو الله وأنك لا تهلوس. هل ستنفذ هذا الأمر دون تردد؟ هل من حقك أن تجادل؟ هل من حقك أن ترفض؟ وهل تصدق أن من سارع في ذبح ابنه أفضل وأعظم وأتقى ممن جادل أو رفض أن يذبح ابنه؟ هل ستعاتب وتلوم وتلعن من يرفض أن يذبح ابنه وتعتبره كافرا وعاصيا لأوامر الله لمجرد أنه رفض أن يسفك الدماء؟ هل كنت ستعتبر إبراهيم كافرا وعاصيا لأوامر الله إن رفض تنفيذ الأمر، أم أنك كنت ستبرر أفعاله مهما كانت؟ هذه العبرة ضارة جدا، لأنها تحرض الإنسان على التسرع والتهور وعدم التفكير في قراراته إن كان يظن أنها أوامر من عند الله. منذ الصغر تمت برمجتنا على الخوف والرعب والفزع من عصيان أوامر الله، وأنه ليس من حقنا أبدا أن نناقش أو نسأل أو حتى أن نرفض أوامر الله، وإنما واجبنا الخضوع المطلق والاستسلام التام دون أي تردد. وكل من تردد أو جادل أو ناقش أو رفض أوامر الله فإننا تبرمجنا على تحقيره وتكفيره وتسفيه رأيه ونبذه من حياتنا. هل هذا فعلا هو الله؟ هل هذا فعلا هو الإله الذي تصفه بالعدل والرحمة والحكمة؟ إله منحك العقل ثم توقع منك أن تعطله؟ إله وهبك القدرة على الجدال والنقاش والتحليل ثم توقع منك الخضوع دون جدال أو نقاش أو تحليل؟ إله أعطاك حرية الاختيار في رفض أمره ثم عذب وعاقب ولعن كل من رفض أمره؟ هل هذا فعلا هو الله الذي تريد منا أن نعبده؟ أم أن هذا الإله الدكتاتور والظالم والمستبد الذي توقع من الناس الطاعة العمياء والخضوع المطلق ما هو إلا إله مختلق اختلقه رجال الدين كي يتحكموا بعقول الناس ويرعبوهم من عصيان أوامرهم؟ ثانيا، ما هو أمر الله؟ ما هو أمر الله بالنسبة لك؟ ما هو الأمر الذي تريد منا أن نخضع له وننفذه فورا دون تردد؟ هل هو ما ورد في القرآن أو في أي من النصوص المقدسة؟ هل هو ما ورد في السنة أو في أي من أقوال الرسل؟ بغض النظر عما تعتبره أمر الله، لا تنسى أنك لا تتلقى الأوامر من الله مباشرة، فهناك العديد من الوسطاء الذين يشرحون ويبينون لك ما تظن أنه أمر الله. ماذا لو استطاعوا أن يوصلوك لحالة الطاعة التي وصل إليها إبراهيم في قصة الذبح؟ ماذا لو استطاعوا أن يبرمجوك على المسارعة في طاعة أمر الله دون أي تردد؟ ما ينقصك الآن هو أمر الله كي تسارع في تنفيذه دون تردد. ولكن من أين يأتي أمر الله؟ هل يأتي من القرآن والنصوص المقدسة مباشرة، أم أنه يأتي من شرح وتفاسير رجال الدين والفقهاء؟ أنت لا تتبع أمر الله، وإنما تتبع تفسير رجال الدين لما تظن أنه أمر الله. وبما أنك وصلت لهذه الحالة من الطاعة المطلقة لأمر الله دون تردد، فما على رجال الدين إلا أن يملوا عليك أمر الله، وأنت ستطيعهم دون تردد.
أمر الله ما هو إلا أمر رجال الدين متنكرا على شكل تفاسير واجتهادات وفتاوى وأقوال الرسول المزعومة. ثالثا، هل هذا هو فعلا ما فعله إبراهيم؟ هل إبراهيم فعلا خضع لأمر الله دون تردد ودون أن يجادل أو يفكر؟ لماذا يا ترى رجال الدين يركزون بطريقة مبالغة على هذه القصة بالتحديد وهذه العبرة بالتحديد، بينما يتجاهلون ويهملون بقية قصص إبراهيم والعبر التي يمكن أن نستخرجها منها؟ مثلا، إبراهيم خالف قومه بأكملهم وخالف أبيه واتبع ما يظنه صحيحا. إن أردت أن تتأسى بصفات إبراهيم في هذه الحالة فهو لم يخضع لقومه ولا لأبيه، واختار أن يعمل عقله ولا يسلمه لهم. العبرة في هذه الحالة هو أن رأي الأغلبية ليس دائما صحيح، وأيضا أن رأي الآباء الموروث ليس بالضرورة صحيح. إبراهيم أيضا طلب دليلا من الله على قدرته لكي يطمئن قلبه، والله منحه هذا الدليل. العبرة هي أن من حقك أن تطلب دليل كما طلبه إبراهيم، ولكن رجال الدين يوهمونك أن واجبك الإيمان الأعمى دون أي دليل. وأيضا هناك تفصيلة بسيطة جدا يتغافل عنها كل من يقرأها ولا يعيرها أي اهتمام، وهي أن إبراهيم جادل الله في مصير قوم لوط. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. بغض النظر عن محتوى جداله، الموضوع موضوع مبدأ. إبراهيم جادل الله، مما يعني أنه اختلف معه ولم يكن مؤيدا لخطته. لو كان إبراهيم مؤيدا ومستسلما لخطة الله لما جادله من الأساس. والعبرة الواضحة من هذا الموقف هو أن من حق الإنسان مجادلة أمر الله تماما كما فعل إبراهيم. لماذا لم يستخرج رجال الدين هذه العبرة يا ترى؟ لأنهم لا يريدونك أن تجادل أوامرهم، وإنما يريدونك طائعا خاضعا ومستسلما لكل ما يملونه عليك. ولذلك استخرجوا عبرة من قصة الذبح وليس من قصة جدال إبراهيم مع الله. بالنسبة لمن سيقول ولكن الآية التي تليها تعاتب إبراهيم على جداله مع الله، ولكن هذا لم يمنعه من الجدال من الأساس. بما أن علينا أن نتأسى بإبراهيم، هذا يعني أنه من حقنا أن نجادل أوامر الله كما فعل إبراهيم. إبراهيم رغم معرفته أن هذا أمر الله جادله فيه على أي حال. فهل تريدون أن تقنعوني أن هذا الرجل الذي خالف أبيه وكل قومه وطلب دليلا من الله هو نفسه من سارع واندفع إلى ذبح ابنه دون اعتراض؟ هل تريدون أن تقنعوني أن هذا الرجل الذي جادل الله هو نفسه الذي أطاعه واستسلم لأمره دون تردد ودون جدال أو نقاش؟ لا أعتقد أن هذا هو ما حدث. ماذا لو لم تكن هذه الرؤية أمر من الله، وإنما مجرد هلاوس وتخيلات رجل عجوز أصابته أعراض الشيخوخة؟ إبراهيم مجرد إنسان عادي يصيبه ما يصيب الناس. القرآن أكد أن إبراهيم كان شيخا كبيرا عندما أنجب إسحاق، والتفاسير تذكر أن إبراهيم كان عمره 86 عاما عندما أنجب إسماعيل، والمفروض أن هذه الحادثة وقعت بعدما بلغ إسماعيل معه السعي، أي بعدها ب14 عاما على الأقل، مما يعني أن عمر إبراهيم كان يقارب القرن أثناء حادثة الذبح هذه. والمفروض أن الله تواصل مع إبراهيم بشكل مباشر أكثر من ذلك أثناء حياته. فلماذا لجأ الله لهذه الطريقة الغامضة والغير مباشرة في التواصل مع إبراهيم هذه المرة؟ لماذا لم يقل له اذبح ابنك يا إبراهيم مباشرة، بدلا من أن يريه هذا الحلم الدموي والمحزن عدة مرات؟ أم أن هذه الرؤية لم تكن من عند الله على الإطلاق، وإنما مجرد حلم عشوائي أو أعراض الزهايمر والشيخوخة؟ الخطأ هنا ليس خطأ إبراهيم وحده، وإنما خطأ إسماعيل أيضا، لأنه افترض أن هذه الرؤية العشوائية هي أمر من الله، بل وشجع أباه على ذبحه. بالنسبة لمن سيقول ولكن تدخل الله ليمنع إبراهيم من ذبح ابنه دليل على أن هذه الرؤية هي أمر من الله. أولا، قوله قد صدقت الرؤية لا تؤكد أن الرؤية من عند الله. الله تدخل لينقذ إبراهيم من نار مشتعلة، فما الذي يمنعه من التدخل لإنقاذ إبراهيم من ذبح ابنه؟ ثانيا، لو كان هذا فعلا ابتلاء لإبراهيم وإسماعيل فكلاهما قد فشل في هذا الابتلاء. الإنسان دائما يحلم بأحلام عشوائية وغريبة لا معنى لها، وهذا ليس أمر غريب ولا هو أمر جديد.
وإبراهيم غالبا حلم مئات الآلاف من المرات على مدى القرن الذي عاشه على سطح الأرض. فهل هذه هي أول رؤية يفترض أنها من عند الله؟ لماذا هذه الرؤية بالتحديد هي التي قرر أنها أمر من عند الله؟ إبراهيم لم يقل ولا مرة واحدة أن هذه الرؤية هي أمر من عند الله، وإنما استشار ابنه الشاب الذي لا يمتلك أي خبرة على الإطلاق عن رأيه في هذه الرؤية. وهذا هو الخطأ الذي وقع فيه إبراهيم، أنه أعطى لهذه الرؤية قيمة أكثر من غيرها، وأيضا أنه استشار شابا لا دراية له بهذه الأمور وصدق افتراضه أن هذه الرؤية أمر من الله، رغم أنه لا يوجد أي دليل على صحة هذا الافتراض. كان بإمكان إبراهيم أن يسأل الله إن كانت هذه الرؤية أمر من عنده أم لا، بدلا من أن يسأل شاب لا علم له ولا خبرة بهذه الأمور. أما إسماعيل فقد فشل في هذا الابتلاء لأنه افترض دون أي دليل أن رؤيا أبيه العجوز هي أمر من الله، ثم شجعه على أن يقوم بذبحه دون أي تردد، وكليهما لم يدركا أن هذا الأمر مناقض تماما لأوامر الله. فالمفروض أن الله حرم قتل النفس إلا بالحق. فهل قتل إبراهيم لابنه يصبح حقا لمجرد أن الله أمره بذلك؟ هل يصبح الباطل حقا لو أمر الله به؟ والمفروض أن الانتحار أو الإلقاء بالنفس إلى التهلكة أيضا محرم. فهل إلقاء إسماعيل بنفسه تحت سكين أبيه واستعداده للانتحار يصبح حلالا لأن الله أمره بذلك؟ هل يصبح الحرام حلالا لو أمر الله به؟ أم أن الابتلاء الحقيقي هو رفض أمر الله إن تعارض مع أمر الله؟